سماها بمسيرة التغيير السلمي. الرجل بحكم شخصيته وظهوره المفاجئ قبل الرئاسيات وصفه البعض بالظاهرة الشاذة أو المؤقتة، خاصة بعد أن تمت سرقة إمضاءاته التي كان سيقدمها لمراد مدلسي رئيس المجلس الدستوري بغية الحصول على تذكرة المشاركة في الانتخابات 17 من أفريل. وحدث ما حدث، ولكن الفشل لم ينل من عزيمة الرجل، حيث عاد نكاز مرة أخرى إلى الواجهة بمبادرة لا يعرف هدفها الحقيقي إلا هو. ومهما كان فالكل يجمع على أن نكاز ظاهرة لم تنتهي بانتهاء الرئاسيات، وإنما كانت نقطة انطلاق للحياة السياسية للرجل في انتظار 28 من الشهر الحالي وما قد سيحدث في ساحة البريد المركزي. احنا مشينا 653 كيلومتر في 20 يوم من مدينة خنشلة إلى عاصمة الجزائر العاصمة، والحمد لله تعبنا ولكن وصلنا للجزائر العاصمة. هل هذه المسيرة تلقت يعني تجاوب من طرف مثلا الشباب أو الشعب الذين صادفتهم في هذه المسيرة؟ الحمد لله كي مشينا من خنشلة إلى الجزائر العاصمة الشعب كان فرحان كي شافونا نمشوا، ما داروش علينا نهلوا، حسبوا باللي زعاقه يعني نمشوا شويه كيلومتر ولا زوج ومن بعد نطلعوا في السياره، بصح حنايا ما مشيناش، ما طلعناش في السياره، مشينا أبداً. ما طلعناش ابدا في السياره. 653 كيلومتر مشينا على الاقدام. نعم خويا، والحمد لله الان كان هنايا والشعب الجزائري كان هنايا وكان فرحان باللي مواطن جزائري يمشي هذو 653 كيلومتر يتعب يعرق ويصبر. حنا بغينا نفوت هذا الرساله للشباب الجزائري باللي اي حاجه مليحه تجي في الجزائر بلا تعب بلا خدمه وبلا صبر، لازم واحد يتعب عليها، لازم واحد يعرق عليها، ولازم واحد يصبر على حاجه مليحه. كم كنتم يعني في المسيره؟ كم العدد الذي كان معك في المسيره؟ بدينا هذه المسيره في مدينه خنشلة اول نوفمبر، كنا 6 صح، من بعد وصلنا حتى ل 47. كان يجي ساعتين، كان يجي نص نهار، كان يجي نهار، كان يجي 3 ايام، سا ديبوندي دو لا سيتواسيون. لكن الذين اكملوا المسيره يعني كانوا 47، انت من بينهم يعني. كاع اللي مشاو معانا من مدينه خنشلة الى الجزائر العاصمه كنا 47، بصح ماشي دائما، اللي مشاو دائما 6 فقط. علاش يعني هذا العدد الضئيل ربما 47؟ الشعب الجزائري والشباب الجزائري راه واعي، بصح راه فنيان. كي تقول واحد جون ايا مشي معايا يقول لك علاه نمشي معاك، يقول لك راني معاك مع القلب في القلب، بصح ما نقدرش نمشي بزاف، ما ولفوش التعب، ماشي كيما الشهداء الله يرحمهم والمجاهدين هما في وسط الثوره تعبوا عرقوا، مساكين كانوا في الجبال يجيبوا السلاح يرفدوا السلاح في ظهرهم. حنايا بغينا نذكروا يعني الفكره على هذو المجاهدين والشهداء الله يرحمهم اللي جابوا استقلال وجابوا الحريه في الجزائر. ما تنساوش باللي المجاهدين والشهداء الله يرحمهم كاع كانوا عندهم قل من 30 سنه، 15 17 18 20 سنه، هما اللي جابوا الاستقلال، الشباب هما اللي جابوا الاستقلال، وحنايا بغينا نبنوا المستقبل الجزائر مع الشباب ايضا في 2014. هل تعتقدون اذا انه الشباب الجزائري او الشعب الجزائري بصفه عامه ربما كسول نوعا ما؟ نعم، شباب جزائري واعي ولكن فنيان، ولكن ايضا نظن نتمنى باللي يتحرك شويه بطريقه سلبيه باه يفطن وباه يبين الشعب الجزائري والعالم كامل باللي هو الشباب ديمقراطي ويقدر يعني يبني المستقبل تاع الجزائر بالطريقه السلميه. هذا هو الهدف تاعنا ان شاء الله. البعض على مواقع التواصل الاجتماعي يقولون بانه هذه المبادره او هذه المسيره يعني من خنشلة حتى الجزائر العاصمه غير منطقيه، والبعض يقول مثلا بانه راشد نكاز مجنون، يعني لانه ربما هذه المبادره مبادرته يعني غير منطقيه، لن تجلب شيئا ربما من الجزائر ولن تجلب اي تغيير. النهار الاول كي قلت لهم بلي نديروا مسيره سلميه من خنشلة الى الجزائر العاصمه، الناس ما امنوناش وما حسبوا بلي نمشيو كيلومتر ولا زوج ومن بعد نطلعوا في السياره. انا قلت لهم بلي تربيت في الخارج وبابا الله يرحمه رباني على الكلمه، كي نقولوا حاجه لازم نطبقوها، وبينت لهم باللي نمشي تاع الصح، والله رجلي ما بقى فيه والو ولكن القلب تاعي كان حي، وبينت للشباب الجزائري باللي
لو كان نبغوا التغيير السلمي في الجزائر لازم نبينوا رواحنا بلي رانا باغيين نخدموا على الجزائر، نصبروا عليها ونتعبوا عليها. والحمد لله نهار الاول قالوا لي بلي راني مهبول، بصح دروك راهم يشوفوا بلي راني في الصح والحمد لله. أنا إذا مشيت من خنشلة حتى الجزائر العظيمة 653 كيلومتر، هل فيه نتائج يعني من هذه المسيرة؟ يعني مسيرة طويلة جدا ومتعبة، هل فيه نتائج يعني؟ النتيجة الأولى تاع هذه المسيرة للتغيير السلمي في الجزائر سك بينا بلي نقدروا نمشوا يعني بالصبر بلا ما نتقلقوا. وفتنا على 9 ولايات من الخنشلة، أم البواقي، ميل، قسنطينة، ميلا، سطيف، بجاية، تيزي وزو، بويرة، الجزائر، بومردة الجزائر. بينا باللي لازم الوقت باه يكون النتيجة عام، عامين، 5 سنين، 10، 15 سنة. غوندي الهندي كي دار المسيرة تاعو في 1930 17 سنة من بعد باه الهند جابت استقلال تاعها. انا مانيش متقلق، انا كي ندير حاجه نشوف بعيد، يعني نظره بعيد في الوقت ان شاء الله. واني باغي نفوت هذه الرساله للشباب الجزائري بلي لازم يصبروا، لازم يخدموا على البلاد، ولكن لازم ما يتقلقوش. والديمقراطيه الجزائريه ما تجيش من السماء، ما تطيحش من السماء، لازم حنايا نخدموها بيدينا بالعقل تاعنا وبالرجل تاعنا ان شاء الله. لازم ما نتقلقوش ولازم دائما نمشوا بالطريقه السلميه. في خصوص مثلا السلطات الأمنية، يعني كان فيه تسهيلات وكان فيه عراقيل من الجهة أو من الجهات الأمنية، يعني مثلا كما حدث في بجاية، يعني اعتقلت في بجاية. قبل ما بدينا للمسيرة السلمية احنا رحنا شفنا الشرطة والداقة الوطني وفهمناهم بلي رانا معولين نديروا هذه المسيرة السلمية. درناهم البرنامج تاع كل المدينات اللي كنا معولين نفوتوا عليهم، يعني كاع الناس كان عندها الخبر بلي شنديروا، ولكن ما طولناش الرخصه. يعني نزون با دوني دوتوريزاسيون بور فيغ سات مارش. انا قلت لهم ما نستحقش الرخصه يا الخوا، راني في بلادي وراني نمشي، ما نستحقش يعني رخصه باه نمشي في بلادي. هذه هي الديمقراطيه تاع الصح كما يقولوا. والحمد لله كي بدينا هذه المسيره من الخنشله الامن كان يتبع فينا من البعيد ويشوف له كان حتى مشكل، والحمد لله ما صرا حتى مشكل الى مدينه صدوق في ولايه بجايه. وكي وصلنا هذيك المدينه حبسونا، الشرطه حبسونا ودخلونا يعني في الكوميساريه يومين، ومن بعد شفنا الوكيل والقاضي بصح تهلاو فينا الحمد لله. بصح ما عندهم حتى سبابه يحبسونا. كان في 5 محامين ربما بعد الحمد لله جاو 5 محامين من الجزائر، من بجايه، من عكبو، من الصدوق، من تيارت، الله يسلمهم والله لا تعبوا. جاو معنا المحكمه تاع عكبو، ولكن العداله الجزائريه ما كان عندها حتى سبابه تحبسنا. فاقوا بهذه الحاجه. انا قلت لهم علاش حبستونا؟ قالوا لنا باللي الامر جا من الجزائر. يعني كاين واحد في الجزائر بغى يلعب بينا، يعني بغى يتمسخر بينا، سمحوا لي هذه الكلمه. مثلا شكون هو؟ مثلا شكون؟ مانيش عارف شكون، ولكن نجاوبوا دروك في قناه التواكب. لو كان يزيد الضربه هذه نتفاهموا ان شاء الله. باه يحبسونا حنايا في بلادنا، انا تنزلت على الجنسيه الفرنسيه، باه في بلادي واحد يحبسني ويقول لي ما تمشيش في بلادك، ما نتفاهمش معاه. والشعب الجزائري راه شاهد. كيفاش يعني نتفاهم معاه؟ يعني كيف؟ يعني ما يزيدش يعاود الضربه هذه، نكبرها. الضربه هذه ما كبرتهاش لان نبغي بلادي، ما نبغيش مشاكل. ولكن لو كان يزيدوا يحبسونا نتفاهموا ان شاء الله. مثلا واش قادر دير مثلا؟ نشوفوا مثلا انا مواطن ومسؤول سياسي، ما نتقلقش. هذه صارت ضربه واحده نقولوا معليش اللي فات مات، بس الحمد لله ما تصراش. في خصوص يعني هذه المسيرة، هل تعتقدون بأنه المسيرة يعني تتماشى مع الذهنية والعقلية الجزائرية للشباب والشعب الجزائري؟ العقلية تاع الشباب الجزائري تاع 2014 ماشي كيف مع العقلية تاع الشباب والشعب الجزائري تاع 1954. في 1954 الشعب الجزائري كان مظلوم، كانت استعمار تاع فرنسا في الجزائر. لازم الشباب يعني يخدموا، يعرقوا، يتعبوا باه يجيبوا الحرية والاستقلال. ولكن في 2014 رانا الجزائر تاع لانساج، وهذا اللانساج قتل الشباب الجزائري. يعني ما كاش القلب تاع الشباب الجزائري تقول مات. وهذه المسيره راهي باغيه تحيي القلب تاع الشباب الجزائري باه يفطن
ويتحرك بطريقه سلميه ويفهم باللي المستقبل تاع الجزائر ينكتب بالقلب تاعو ماشي مع لانساج. انا ان شاء الله لو كان نديها المراديه نحبس هذا اللانساج لان هذا اللانساج قتل القلب تاع الشباب الجزائري، ونتمنوا من هكا عام عامين 5 سنين ولا 10 لكن لونساج مثلا لونساج يدعم شويه الشباب، يعني يعطيهم مبالغ ماليه من خلالها يقدروا يعملوا استثمارات. شو نقول لك ولا لا؟ الدوله تعطي مليار، واحد اللي ما عندوش كاع يعني الاكسبيريونس، ما عندوش كاع الخبره والقدرات، ماهوش هذا الاقتصاد. لو كان الجزائر بغا دير اقتصاد لازم تبني يوزينات وتخدم الشباب، ماشي تعطي له مليار هو ما على بالوش كاع بهذا المليار، هو من 1000 مليون في الشهر والدوله تعطي له مليار. ماهيش هذه مسؤوليه سياسيه. واش غيكون الحل مثلا؟ الحل نحبسوا هذا اللونساج والجزائر دير استثمار باه يعني تبني يوزينات في كل مجالات، دونك كل دومين باه تخدم هذو الشباب. كيف واحد مسكين ما عنده لا دبلوم لا ليكسبيريونس وضعت له الدوله مليار؟ العالم راه يضحك علينا بالنسبه هذا اللونساج، ماشي هذا الاقتصاد. مثلا مبادرتك او مبادرات او باقي المبادرات السياسيه كالمبادره الافافاس او التنسيقيه او غيرها يعني من المبادرات، هل ربما عدم نجاحها هل تعتقدون بان يعني جراح العشريه السوداء لا زالت تلعب دورها؟ يعني ربما الشعب ربما خايف نوعا ما من التغيير او الذهاب نحو مبادرات او عمليات من خلالها ربما يقدر ربما يجلب كما قلتم انتم الديمقراطيه التي تعتبرونها غير موجوده الان في الجزائر. العشرية السوداء ماتوا بزاف جزائريين 200,000 الله يرحمهم، بصح اللي فات مات. علاش في هذا البلاد في واحد يبغي التغيير السلمي يقولوا له شوفوا شو راه صاري في ليبيا، شوفوا شو راه صاري في العراق. ماشي هذه السياسه. العشرية السوداء راهي في التاريخ الجزائر، راه الماضي تاع الجزائر. في الان في 2014 لازم نبنوا المستقبل الجزائر، ومستقبل الجزائر لازم نديروه بالطريقه الديمقراطيه. لازم الشعب والسلطه الجزائري ما يخافش من الديمقراطيه. l'alternance سي لا ديموكراسي، il ne faut pas avoir peur. وما نقبلش باللي نخوفوا الشباب تاعنا بالنسبه لسؤال التغيير السلمي مع المشكل تاع العشريه السوداء. العشريه السوداء فاتت، لازم دروك نبنوا الديمقراطيه الجزائريه. l'alternance سي لافنيير دو لا ديموكراسي الجزائريه. كانت متعبه ربما المسيره، يعني ماذا اكتشفتم يعني من خلال هذه المسيره يعني مشيكم ل 653 كيلومتر من خنجله حتى الجزائر العاصمه، ربما رجليك راهم يوجعوا بزاف. لا ما سوفريت في الدار اليوم والله، شوطوا هذوك السمانه الاولى والله كرعيه مسكين ما باش كاع يتحرك، ولكن القلب تاعي كان حي وقلت له كنحبس كاع الجزائر تضحك عليا. والشباب راكم عارفين الشباب كيشوفوا واحد يهضر وما يديرش واش قال يضحكوا عليه. والحمد لله القلب تاعي كان حي، وبشويه شويه درت شويه ماساج شويه جل باه شويه هذاك السطر هذا يروح. والحمد لله وصلنا بالتعب بالميزيريه نبات برا. وصلنا برا يعني؟ بتنا برا في القيطون. ولا يوم يعني بتوا مثلا في فندق ولا؟ في النهار نمشوا وفي الليل كنا نباتوا برا تحت القيطون. كان عندنا واحد السيارات تبعنا نخرجوا القيطون ونرقدوا برا. نضحككم النهار الاول الان كان يتبع فينا وسقسنا قلنا وين هو اللوتيل وين هو الفندق اللي نرقدوا فيه. احنا قلنا له ما كاينش لوتيل يا خويا، اللوتيل تاعنا برا القيطون هذا هو اللوتيل. الحمد لله بينا باللي كاين الان في الجزائر واحد سياحي يجي من الخارج. الحمد لله كنا في الجبال تاع قبائل، الحمد لله ما صرانا حتى حاجه. وحنايا رانا باغيين نبينوا باللي اي مواطن اللي يبغي يحوس في بلاده يقدر، ولا واحد من الخارج يبغي يدير يعني سياحه في الجزائر يقدر ايضا ما يصرالو حتى شوكه. الحمد لله. ورانا باغيين باللي الدوله توجد الاستثمار في المجال السياحي بها الجزائر ماشي تتكل على الغاز والبترول، فهذه لازم تتكل على السياحه ان شاء الله، السياحه الثقافيه ان شاء الله. نمر الان ربما الى شيء اخر وهو موضوع سعداني. يعني رفعتم دعوى قضائيه ضد سعداني وقلتم بان الاخير يعني لديه املاك عقاريه في فرنسا وتبعتموه ربما قضائيا. لماذا سعداني في حد ذاته؟ لماذا سعداني شخصيا؟ أنا درت شكوى بالنسبة لمشكل السعداني في الجزائر العاصمة وفي باريس نهار 29 جوان. في الجزائر ما داروا والو، ولكن في فرنسا عطيتهم الدليل.
هناك ادله يعني هناك دليل باللي عنده ابارتمون في نوي سور سين 8 كيلومتر على باريس العاصمه تاع فرنسا. علاش سعيداني؟ سعيداني لو كان ما جاش الرئيس يعني جبهه التحرير الوطني والله ما نحوس عليه، ولكن جبهه التحرير الوطني هو اللي جاب الاستقلال تاع الجزائر. انا خالي وبابا الله يرحمه خدموا مع الافلام، ما نقبلش باللي الرئيس تاع جبهه التحرير الوطني يقولوا باللي شرا دار ولا ابارتمون في فرنسا مع درهم اللي ماهوش باينين. سي ني با اكسبتابل، جو بو با اكسبتي. ولكن مسيو سيد عمر سيدي لو كان يخرج من جبل التحرير الوطني نحبس في دقيقه هذه الشكوى، نحبسها في دقيقه. Je n'ai rien de personnel contre monsieur Amar Sidani. Mais en tant que secrétaire général du FLN, je ne peux pas laisser ce monsieur continuer à être secrétaire général du FLN en étant soupçonné de blanchiment d'argent. Vous avez des preuves. Absolument, que j'ai donné à la justice française. لديك عندي أدلة. دليل، عندي البيان، وطيتهم للعداله تاع فرنسا. من اين جبتم يعني هذه الادله؟ خدمتي فيه. خدمتي سي ليموبيلي ان فرانس. يعني صوالح تاع البنيان انا نعرفهم ونعرفش اي وزير جزائري ما يعرفش عنده ما عندوش في فرنسا. فيها وزراء جزائريين عندهم مملكه عقاريه في فرنسا؟ ما نحوش عليهم، لكن فيه ربما وزراء؟ ما نحوش عليهم، انا نحوس على الافلام. لو كان السيد عمر سيداني يخرج من الافلام نحبس في هذيك الدقيقه نحبس هذا الشكوى فقط. يعني حيكون فيه ربما في المستقبل اشخاص اخرين اللي راح يعني تكشف عن معطياتهم او املاكهم ربما في فرنسا. ما رانيش هنايا في الجزائر بنخلط وندير فتنه مع السلطه ولا مع الدوله. عندي مشكل مع جبهه التحرير الوطني، ما نقبلش باللي الرئيس الحزب يقولوا عليه بلي دار تبييض الاموال، ما نقبلش، هذا ما كان. حاجه اخرى ما ندخلش فيها. هناك مبادرات عديدة على الساحة الجزائرية، يعني إذا كان تحدثنا ربما نوعا ما عن السياسة، فيه مبادرة الأفافاس، فيه مبادرة تنسيقية الحريات والانتقال الديمقراطي، فيه مبادرة تاج يعني مبادرة عمار غول، كذلك فيه حتى الأفلان يعني لديه مبادرة يعني لتوسيع رقعة الأحزاب الموالية لرئيس الجمهورية. كيف ترون الآن الساحة السياسية الجزائرية وكيف ترون هذه المبادرات؟ هل هي ربما يمكن أن تجلب نوعا من الثمار؟ غادي نسمع بلي الافافاس راه يهضر افيك دي بروبوزيسيون، الحمد لله. بس عندي سؤال، علاه ما هضرش في الوقت الحمله الانتخابيه؟ علاه قعد الرول؟ علاه ما قالش للشعب الجزائري هذا هو المشروع تاعي، هذا هو المشروع السياسي تاعي؟ اللي يبغي يقدم كان الحمله الانتخابيه ان شاء الله نتمنى تكون قريبه، واللي يبغي يهضر واللي يبغي يقدم بسم الله. هل تعتقدون أنه هناك يعني حقيقة هناك معارضة في الجزائر؟ اليوم في الجزائر ما كاش معارضة. لماذا لم تنضم أنت إلى المعارضة؟ راهي باينة. لو كان كاينة كنتم ترشحوا في الانتخابات اللي فاتوا، على ما ترشحوش؟ بوكو ني با دو كانديدا دو لوبوزيسيون؟ كاع دور الراول يشوفوا يعني يعيطوا لهم في التليفون ولا ما عارف. أنا دورت في 48 ولاية، ما شفتش اي حزب يهضر مع الشباب ولا مع الشعب الجزائري ويحكي لهم على المستقبل الجزائر. جو ني في اوكان بارتي بوليتيك سور لو تيران. انا شفت روحي وحدي في هذو 48 ولايه، يعني في الحمله ولا دروك. الاحزاب ما راهمش ميدان في الشارع دي بارتي، ما شفت حتى واحد. هما يقعدوا في العاصمه في الفندق يديروا الندوه وما على بالهمش كاع بال 47 ولايه. يعني كاين ولا ما كاينش ما على بالهمش كاع. لازم اللي يديروا السياسه في الجزائر يتحركوا ويروحوا يشوفوا الشعب ويصندوا المشاكل تاعهم ويسيبوا حل معاهم. هذه هي السياسه، ماشي واحد يقعد في الجزائر العاصمه ويقول بلي راه يدير في السياسه، ماشي هذه السياسه. يعني هناك مثلا احزاب خرجت للشارع ويعني احتكت ربما بالشعب ويعني طالبت منهم الانضمام والمشاركه في الانتقال الديمقراطي في التغيير ما الى ذلك، يعني الكل يريد التغيير. لكن هل نحن بحاجه للتغيير اليوم؟ وهل هذا التغيير ممكن؟ لازم يكون تغيير اليوم في الجزائر، ولكن هذا التغيير لازم يكون بالطريقه السلميه. ما نقبلش باللي الشباب الجزائري يروح للخارج او في اوروبا او في الامريكان ويقول باللي
في هذيك المنطقات يستعرفوا بيا ويستعرفوا بالدبلوم تاعي والقدره تاعي. لازم الشباب يحكم اليوم في الجزائر ويبني المستقبل تاع الجزائر كما سنغافور. شفتوا كي داروا في 1962 ما كان عندهم والو، ودروك راهي الدوله قويه الحمد لله. وحنايا شدرنا وخرنا الرول. ما نقبلش باللي الجزائر دوخ الرول، ما نقبلش. وراني باغي مع الشباب الجزائري نبنوا مستقبل في 2015 في الجزائر ان شاء الله. لكن هذا الشباب ربما تقول عليه يعني فنيان يعني كما نقولوا، بس واعي الحمد لله. واعي خاصو القلب نحيوه برك، هذا ما كان. والحمد لله رانا هنايا باه نحيوه ونعطوا القلب كما تقولي الوالده تاعه. يعني هذا يعني القلب يعني ممكن تحييه ربما بوسائل هكذا بسيطه، يعني مثلا كالشمعه التي تريدون يعني اشعالها في البريد المركزي يوم 28 نوفمبر. ان شاء الله. Je donne rendez-vous aux jeunes qui veulent un changement pacifique le vendredi 28 novembre à 17h devant la grande poste à Alger ان شاء الله. ان شاء الله نعطي موعد الشباب الجزائري باه يكون معنا وقفه بسكات الجمعه 28 نوفمبر على الساعه 5 تاع العشيه قدام لا غراند بوست في الجزائر العاصمه، باه يعني نرقوا كما يقولوا الامال التغيير السلمي في الجزائر. ما نحوسوش الفتنه، ما نحوسوش الفوضى، رانا باغيين تغيير سلمي. وهذه وقفه بسكات، وان شاء الله نديروا هذا التغيير السلمي بالطريقه واعيه وسلميه ان شاء الله. لديكم مشروع يعني لتشكيل حزب وهو حركة الشباب والتغيير، هل فيه جديد؟ ربما هذا الحزب غير معتمد لحد الآن، هل فيه جديد يعني في خصوص اعتماده أو طالب اعتماده؟ حطينا ملف الحزب جديد اسمه تاعو حركة الشباب والتغيير موفمون بور لا جونيس اي لو شانجمون لو 29 جوان باسي صافي 5 موا. ورانا نستناو الجواب من وزارة الداخلية، وإن شاء الله بالك من هاك شهرين ولا ثلاثة يستقبلونا et ainsi nous pourrons créer des sections في 48 ولاية إن شاء الله. إذا تحدثنا عن الاقتصاد، ربما ما هو تقييمك الحالي للاقتصاد الجزائري؟ يعني كيف ترون الاقتصاد الجزائري؟ اليوم نعم. في 2014 الجزائر ما عندهاش اقتصاد. الجزائر سي اون سنترال داشا، عندها الحمد لله البترول والغاز وتشري كل شيء من الخارج. بصح راكم تشوفوا باللي البترول راه يهبط، راه قلب 80 دولار لو باغيل، وغدوه ان شاء الله كيهبط 25 ولا 20. شنو يصرى لنا؟ فدي صرا لنا العشريه السوداء كما صرات بعيد شر. لازم نبنوا اقتصاد قوي، اون فغي ايكونومي. بصح هذو اللي يحكموا اليوم ما يعرفوش في المجال الاقتصادي، ما يعرفوا حتى حاجه. انا نعرف باللي واحد اللي يحكم الجزائر 15 سنه وما بناش اقتصاد قوي في الجزائر، نعرف باللي هذه الحكومه ما تبقاش. هذه هي الفكره تاعي، وفي العالم كامل يقولوا كيف كيف. وكاع الشباب الجزائري اللي راه واعي وراه فاهم راه عارف باللي الاقتصاد اللي يتكل على البترول والغاز ماهوش اقتصاد. ولازم نفيقوا بهذا المشكل تاعنا، هذا مشكل كبير بزاف. ولازم نديروا استثمار في مجال السياحي الثقافي، ولازم في كل ولايات نديروا منطقه صناعيه بدون ضرائب، باه يعني نجيبوا الاستثمار من الخارج بالجزائريين اللي سكنوا في الخارج، باه يبنوا يعني الشركات اللي يديروا النتيجه في الجزائر، ماشي يشروا كل شيء من الخارج. هناك ربما العديد من الناس يقولون بان والدك هو الذي يعني والدك حركي، مع كل احترام يعني، ويقول ان والدك حركي وهو الذي قتل كريم بالقاسم. هناك العديد من الناس يشككون يعني في شخصيتكم، يقولوا كيف هذا الشخص يعني كان في فرنسا، يعني رجل اعمال لديه المال لديه ثروه ما الى غير ذلك، وياتي هنا للجزائر ربما يريد تطبيق نظام غربي فرنسي هنا في الجزائر. العديد من الناس لا يثقون فيك سيد نكاس. اللي راهم يقولوا بلي بابا الله يرحمه كان الحركي عندهم الزهر بلي ماهوش حي اليوم، مات الله يرحمه في 2011 وتوفى هنا في الجزائر في الدوار تاعنا القاقزه في بلديه عين ملان في ولايه شلف. اللي راهم يقولوا هذه الهضره الله يهديهم برك. بابا الله يرحمه خدم مع الجبل التحرير الوطني، مع خالي ايضا جلالي شبوب في باريس وهنا في الجزائر، ولما يهضروا هذه الهضره الخاطئه يخلصوها قدام ربي ان شاء الله غدوه مولات القيام. Je n'accepte pas on accuse mon père d'être un harki car c'est un mensonge
pur. Et ceux qui disent des mensonges aussi graves, demain devant Dieu, ils le paieront très cher. كما قلت هناك العديد من الناس لا يثقون فيكم، يقولون بأن رشيد نكاز رجل أعمال لديه ثروة، لديه ممتلكات في الخارج، ويريد ربما تطبيق نظام خارجي فرنسي مثلا هنا في الجزائر لمساعدة الفقراء المساكين الشباب ما إلى غير ذلك. لكن هذه الرؤية، يعني رشيد نكاز لديه ثروة في الخارج، لماذا يأتي هنا الجزائر؟ البعض يقول بأنه لديه شيء ربما في رأسه، أو يعني هناك ربما شيء يحاك في الظلام ضد الجزائر ما إلى غير ذلك. والبعض يقول لديه ثروة، هو لديه ثروة ويأتي ليتحدث عن سعيداني الذي لديه ربما يعني شقة واحدة في فرنسا. بالك ماكش عارف، بصح انا ولد الدوار، انا زدت في فرنسا، بس اصل تاعي من الدوار كما قلت لكم بصح في بلديه عين المنال في ولايه شلف. انا ولدي ما راحوش ليكول، ما راحوش المدرسه، ما قراوش لا غالب، ولكن عندهم القيام، علمونا يعني التعب والخدمه والصبر، والحمد لله كاع قرينا، رحنا لجامعه سوربون في باريس ونجحنا الحمد لله. بصح انايا ما خونش البلاد، حتى واحد هنا في الجزائر ما يقدرش يقول باللي نقاز رشيد خذ 20 دورو من الجزائر في فرنسا. لا من الجزائر، نهضروا على الجزائر. نعم. ما خذ لا في الجزائر لا في فرنسا لا في الولايات المتحده. بصح عمر سعيداني وصحابه كيما شكيب خليل داو ولا ما داوش؟ جاوبني، داو ولا ما داوش؟ انا ما نقدرش نجاوب، يعني انا صحفي اطرح الاسئله. لكن الوطن الجزائري نعلم انه يعني انا نجاوبك داو شكيب خليل اكيد الداو بلا حساب بلا حدود. انا يعني في الجزائر نمشي في 48 ولايه صافي، حتى واحد ما يقولش نقاز رشيد تايا خونت الدوله الجزائريه ولا الشعب الجزائري، حتى واحد ما يقدرش يهضر الهضر هذا. الحمد لله راني صافي، والحمد لله راني في الجزائر ونقعد في الجزائر ونخدم على الجزائر، وان شاء الله مع الشباب الجزائري نبنوا المستقبل في الجزائر. سيد رشيد نكاز، هل أنت غير نادم يعني لتركك الجنسية الفرنسية وعودتك إلى الجزائر وممارستك السياسة هنا في الجزائر وإجراء مسيرة ل 653 كيلومتر لتغيير ربما لن يحدث أبدا؟ أنا راجل مبادئ، جو سوي ان هوم دو برانسيب، كي دير حاجة ما نرجعش عليها. نزلت على جنسية فرنسا الحمد لله، دروك راني مواطن جزائري فقط، والحمد لله راني عارف باللي الديمقراطية والتغيير السلمي في الجزائر اللي يقولوا الوقت، اللي يقولوا الصبر، والحمد لله تربيت مع الصبر ومع الخدمة ومع التعب. ولو كان هذا التغيير السلمي ما يجيش في هذا العام، يجي من لك 5 سنين ولا 10 سنين ولا 15 سنة، وراني هنا في الجزائر، وكي الصحة تبقى عندي الحمد لله الأمل يبقى فادي معنا إن شاء الله. إذا الموعد سيكون يوم 28 نوفمبر أمام البريد المركزي، يعني لإنهاء المسيرة التي ستكون من رويبة إلى البريد المركزي. إن شاء الله النهار الثالث هذه المسيرة نبداو في مدينة رويبة حد الجزائر العاصمة 6 تاع الصباح، ونمشوا 25 كيلومتر حتى لا غروند بوست تاع الجزائر العاصمة، ونتمنوا الخير والسلم والبركة للجزائر. تعتقد أنه حيكون فيها عدد كبير من الشباب اللي حيكونوا معك؟ الله أعلم، نبقى وحدي فيها بركة، بس عاد نتمنوا بلي الشباب يكونوا معنا ان شاء الله، يعني متعبه نوعا ما والرجلين يوجعوا والمسيره 25 كيلو يا خويا يا صاحبي. هكاك لازم الشباب يفهموا باللي حتى حاجه مليحه ما تجيش بلا تعب بلا خدمه وبلا صبر. اذا سيد رشيد نكاز المترشح السابق لرئاسيات 17 ابريل الماضي، شكرا جزيلا لك لقبولك. شكرا على الدعوه. شكرا. يعطيك الصحه. شكرا. شكرا عليك.